صباح الخير، صباح الأنوار. آخر يوم في طريقنا هذا لحد خروج ديجورت 45 كيلومتر. كامبينا فما village صغيرة هنا كملنا قبلها. نسيت ما صورتش خاطر فقط بردان على الاخر. هو باردة هي برا، مش بردان. و 45 كيلومتر نوصلوا هكا نكونوا كملنا the Pamir Highway، الطريق السريع. هو مش سريع سريع، فهمتني، سريع للكراهب كبيرة. لحد خروج، من خروج باش نمشوا ان شاء الله ننطلقوا لحد الجبال، جبال البامير العظيمة. هذا الطريق المشهور باش نعملوه ان شاء الله في تقريبا شهر هكا، شهر، وان شاء الله ربي يوفقنا. وتوا فطرنا، شربنا التاي، حبيت نشرب قهوة شوية تاني، نعمل قهوة بعد 11 وننطلقوا ان شاء الله.